طيب انا عملت حشو عصب مرتين ولسه في وجع، هل ده طبيعي؟ ارجو الرد على الكومنت. طيب رقم واحد، الف سلامة على حضرتك. رقم اتنين، لما بيبقى في حاجة زي كده لازم نتأكد الاول ان الالم فعلا جاي من الضرس ده، مش من حاجة تانية، من ضرس جنبه او من اللثة او من اي مشكلة تانية. طيب لو الضرس ده فعلا الالم جاي منه، نبدأ نشوف اللثة حواليه، نبدأ ناخد له اشعاعات، نشوف الحشو اخباره ايه، هل الحشو فعلا واصل لغايه اخر الجذور، هل الحشو كافي، منظفين كويس وموسعين كويس، ولا الوضع عامل ازاي. طيب لقينا كده، بنروح بقى لحاجه اكبر، ان احنا نعمل اشعه مقطعيه، عشان ساعات بيبقى في قنوات غريبه شويه او جديده او مش موجوده في الطبيعي في الضرس ده، بنسميها اكسترا كانالز. القنوات دي لو الدكتور ما خدش باله منها، طبعا ما بينظفهاش وما بيحشيهاش لانها قنوات زياده عن الطبيعي. في الحاله دي بندخل تاني، طبعا دي بتبان في الاشعه المقطعيه. بندخل تاني وبننظف القنوات دي. فاحنا الاول نستثني اي حاجه تانية. رقم اتنين، نتاكد ان حشو العصب معمول مظبوط. رقم تلاتة، نعمل أشعة مقطعية عشان نطمن على كل حاجة. أنا دكتور محمد نجيب زيادة، وده مركز مصر لطب الأسنان. لو عندك أي أسئلة تانية سيبها لي في الكومنتس وجاوب عليها بإذن الله. سلام.